السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعي الكرام في وصفة من وصفات سكينة ديليز. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم اقتراح جديد ووصفة جديدة. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم واكيد تجي لذيذة بزاف، منعشة، طاغط بالحامض. كريمه ديال الحامض سهله بزاف وتتجي لذيذه بطريقه مبسطه جدا ورائعه حتى في المذاق ديالها ولا في المنظر. كي تلاحظوا هكا كريمه ديال الحامض تتجي لذيذه بزاف وسهله واقتصاديه. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. فبالنسبه هنايا للمقادير غادي نحتاج البنات هنايا 250 غرام ديال الدقيق، غادي نحتاج 125 غرام ديال الزبده، غادي نحتاج هنايا معلقه كبيره ديال السكر سنيده، غادي نحتاجو قبيصه ديال الملح اللي هي ضروري واكيد، وغادي نحتاجو قشور ديال الحامض اللي هو غادي نقسم به هاد لاباط هادي، وجوج معالق ديال الماء. فغادي ناخذ هنايا القشور ديال الحامض. بالنسبه هنايا ممكن انكم تستعملوا غير الفاني، ما ديروش قشور ديال الحامض. بما اننا غادي نديرو طاغط بالحامض غادي نستعملوا في لاباط غادي نسموها هكا بالقشور ديال الحامض. غادي نضيف هنايا 125 غرام ديال الزبده، ما يعادل نصف هاد البواطه هذه، ولكن من الاحسن تعبروها باش هكا تتعرفوا القياسات. صافي هنايا غادي ناخذ الزبده وغادي هكا نبسبسها مع الخليط مزيان حتى تبسبس ليا، وهكا تدخل مزيان في الخليط في الدقيق. بهذه الطريقه هذه مزيان حتى تدخل ليا في الخليط. فضروري البنات هاد الطريقه هذه الا ما درتوش هكا ما تتكونش ناجحه لكم لاباط بغيزي. فلاباط بغيزي تتبغي انها تكون هكا تخدم في الاول الزبده مع الدقيق هي الاولى. بالنسبه هنايا البنات انا لاباط بغيزي فهذه هي المعتمده عندي، تنديرها بدون بيض. فبحال هكا تتجي اقتصاديه واكيد تتجي مرمله بحالها بحال لاباط بغيزي الاخرى اللي تتكون فيها البيض. كنتو بغيتو تستعملوا البيض فاكيد غادي تستعملوا او لا تستعملوا هكا هاد لاباط هذه. فانا معتمده عندي لا سواء تنديرها مالحه سواء هكا حلوه، تتجي زوينه بزاف وتتجي مقرمشه ومرمله ورطبه هكا لاباط. صافي هنايا غادي نجمعها وغادي نديرها في الثلاجه حتى تبرد. ضروري البنات وخصوصا مع الجو غادي غنجمعها غير باطراف الاصابع ومن بعد غادي نوضعها في الثلاجه حتى تبرد ليا. فبعد ما بردات البنات لاباط هي هذه غادي ناخذها وغادي ناخذ المول ديالي اولا هكا المول ديال لاطاخت اللي غادي نوضع فيه لاطاخت ديالي. غادي نطلق العجين بهذه الطريقه، غادي ندير له دقيق عفوا. فغادي نطلقها بهذا الشكل هذا ومن بعد غادي نوضعها في المول ديالي. بعد ما غادي نقادها من الجوانب، ضروري اننا نقادوها بهذا الشكل هذا. غادي نحيد لها هاد الجوانب بهكا بالسكين. فانا غير غنقاد لها هكا الجوانب ومن بعد غادي نثقبها وغادي نوضعها في الثلاجه. فالبنات هاد لاباط هادي باش ما تنزلش لكم منين توضعوها هكا في المول، ديروها ثقبوها وديروها في الثلاجه وخليوها حتى يسخن واحد شويه الفران. على ما يسخن ديك الساعه خشيوها باش هكا ما تهبطش لكم لاباط وتبقى لكم في الحجم ديالها. غادي ندوزو هنايا للكريمه. بالنسبه للكريمه غادي نحتاج كاس ديال السكر سنيده، غادي نحتاج نصف كاس ديال عصير الحامض، نحتاج جوج بيضات، معلقه كبيره ديال النشا، 60 غرام ديال الزبده، وغادي نحتاجو القشور ديال الحامض. بالنسبه هنايا للكريمه البنات كنت درتها معكم فيديو سابق العام اللي فات وغادي نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. قلت نذكر بالمقادير وهكا البنات اللي راهم بغاو يشوفوها فيدخلوا للرابط غادي تلقاوه في صندوق الوصف. غادي ناخذ هنايا الزبده مع عصير الحامض، غادي نوضعهم على النار وغادي نخليهم حتى تذوب ليا الزبده، وغادي ناخد البيض مع هكا السكر. غادي نخلطهم مزيان، ضروري انهم يتخلطوا مزيان، ومن بعد غادي نضيف عليهم النشا وقشور ديال الحامض. فغادي تشوفوا معايا هنايا غادي نضيف البيض
وضروري البنات قبيصه ديال الملح. فبالنسبه لهذا الخليط هذا باش هكا تيجيكم زوين، قبيصه ديال الملح غير شويه فهكا الملح تيصحح الذوق وتيجي هكا مزيان. غادي نضيف السكر كيف ما قلت لكم، وغادي نضيف النشا، وغادي نحرك مزيان الخليط ديالي. فبالنسبه للبنات لهاد الكريمه هذه من الاحسن ويستحسن انكم ديروا هكا الزبده ديال الاكل. فالزبده ديال الاكل تتجي زوينه بزاف وتتجي لذيذه، تعطي مذاق زوين احسن من المارغرين او لا الزبده ديال هكا ديال البواطات الصناعيه. فغادي نضيف هنا قشور ديال الحامض وغادي نبدا نحرك مزيان. ضروري البنات ان الخليط ديالنا يتحرك مزيان باش هكا ما يبقاوش عندنا داك حبيبات ديال النشا. فغادي نحرك مزيان. وبالنسبه على فكره بالنسبه للبنات اللي راهم هكا ما متوفرش عندهم النشا، ممكن انهم يعوضوه بالدقيق. غادي نحرك هكا مزيان الخليط ديالي مزيان حتى يتحرك، ومن بعد غادي نضيف عليه داك العصير ديال الحامض والزبده اللي ذوبت فوق النار بحال شكل اللي غادي نخدم لا كريم باتيسير. وغادي نبدا نحرك بهذه الطريقه هذه مزيان حتى هكا تخلط ليا العصير الحامض مع هذا الخليط الاول صافي. ومن بعد غادي نرد كلشي في الكاسرونه وغادي نوضعوه على النار حتى هكا تعقد ليا الكريمه. فغادي نوضعو على النار بهذا الشكل هذا وغادي نستمر في التحريك. ما نحيدوش البنات يدينا من التحريك، ضروري اننا نبقاو نحركو باش هكا ما تلصقش لينا الكريمه في قاع الطنجره اولا في قاع الكاسرونه. بهذا الشكل هذا مني تعقد لينا بحال هكا تنخليوها غير واحد تقريبا شي 2 دقائق هكاك مورا ما تتعقد صافي وتنحيدوها. فما نكثروش عليها الطياب بزاف صافي. من بعد ما طابت لينا وعقدت بهذه الطريقه هذه، دابا راه باقا سخونه البنات، غادي نوضعها في اناء ونخليها باش تبرد. ماشي مشكل واخا تشوفوها هكا راها تجيكم عاقده. خليوها غير تبرد مزيان، عطيوها الوقت انها تبرد. فكي تلاحظوا جات ليس الكريمه وما فيها حتى شي حبيبات. هنايا خديت لاطاغت ديالي بعد ما خرجتها من الفرن. غادي ناخذ هنايا بعد ما كنت درت العجينه شاطوا ليا هادو وتا هما عمرتهم. ممكن انكم تعمروهم بالكريمه او لا بلا كريم باتيسيا او لا اي حاجه عندكم ممكن انكم تعمروهم بهم. هنايا الكريمه ديالي بعد ما بردات ليا كي تلاحظوا وضعتها في البوش بهذا الشكل هذا، والبوش اللي هو مسنن على شكل وريضه. وغادي نبدا نبوشي هنايا بالكريمه ديالي. سهله بزاف هاد لاطاغط وتتجي لذيذه البنات بلا مورينغ صراحه وتتجي رائعه في المذاق. نتمنى انكم تجربوها. غادي نبدا نبوشي بهذا الشكل هذا هاد لي غوزاس هكا باش تعطينا هذا المنظر من الاحسن. فانا جاتني الطريقه احسن من هكا ناخذ الكريمه ونملسوها على الوجه فتتجي هكا زوينه. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغط. زينتها هنايا بلوريدات ديال هكا ديال العجين الشوكولاته اللي كنت وجدت معكم فكانت تبقى ليا وزينت به بالطريقه هذه. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا البنات بالبارطاج مع الاهل والاصحاب باش هكا تعم الفائده. شكرا لكم بزاف على المتابعه وما تنساوش لايك الفيديو اكيد. والى اللقاء الى فرصه قادمه ان شاء الله.